كازابلانكا، مكتوبة فيه كازابلانكا كبيره، شي حاجة ناري top top top. donc شوفوا هاد الاطلاله هذه بالخف، ما نطولش عليكم في هذا الفيديو هذا، راقبوا معايا. شرق الغرب كازا وتا العاصمة، ما عندهم تا صلة، كلشي حاضينا في الترول. داري شوية level طالع، courage نطلعو الدروج. اول مرة في المغرب énergie كطيح كتريب، حنا صحاب في ال compétition، دي راسك لا تولي مصيد. كاين ال beef، كاين ال battle، كاين زقل، كاين طيح، كاين thème، كاين ال feat. هز المايك ديالك بالي حيح. كاينو في يدي افكار كاينين، اجي نديرو بلانات، نشعلو فلامات، حلمي هارب وانا بيدي قمشو. زمن طالع الداري وجد فترة الانتقالات، واحد من كل مدينة جينا نفيزيتي جامشو. داني دانا دان كتابو فلوي عاد باش كلشي هنايا على بال. بعد غياب طويل، أول ظهور لمركب محمد الخامس في إطلالة جديدة، في شي حاجة واعرة تاني. الخوت، ملعب محمد الخامس، تفينا، donc غيستقبل المباريات ديال كأس إفريقيا ومباريات شي حاجة top. donc المدرجات بالألوان كراسة، شي واحد الإطلالة اللي هي واعرة واعرة بزاف. مركب محمد الخامس بعد الانتهاء من الأشغال ديالو، والترميم ديالو، وصبح مركب عالمي كيبان، واعر بحال شي مركب في أوروبا، تيبان شي حاجة واعرة. الأرضيات الملعب مفرشة واعرة، شي حاجة زوين. ال gazon، عشب ديال الملعب حقيقي ماشي عشب اصطناعي، شي حاجة واعرة واعرة بزاف. المنصة الشرفية، الصالة ديال الصحافة والفار وديال بزاف ديال الحوايج، terrain شي حاجة واعرة واعرة بزاف. donc شوفوا هاد الإطلالة هادي ديال هاد ال terrain، هاد الملعب ديال المركب محمد الخامس، شي حاجة top top top. غيستقبل مباريات واعرة، مباريات في كأس إفريقيا، شي حاجة تنتمنى من هاد كأس إفريقيا يكون من نصيب المغرب، ومن نصيب المنتخب الوطني. هاد الملعب محمد الخامس، اش نقول لكم، عرفتي شي حاجة top top top، وأرضية ومدرجات.